السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل آيس كريم الفراولة بطريقة سهلة وبسيطة جدا مع بعض. هنا معانا فراولة مجمدة، هنحط عليها ربع كوباية سكر يعني نص كوباية سكر بودرة على حسب طبعا السكر اللي بتحبي قد ايه، وربع كوباية كريم شانتيه، وربع كوباية لبن بودرة، ونص كوباية زبادي أو كوباية زبادي من اللي هي الصغيرة. دي كل المقادير، ما بتحتاجش اي حاجه تانية. هنفضل نضربه في قلب الكبه بقى معانا او في الخلاط لحد ما او ممكن بالمضرب الكهرباء لحد ما يبقى معانا قوامه كده كريمي كده زي ما احنا شايفين عامل ازاي ومطاطي ازاي. هنفضيه بقى ونحطه في علبه في الفريزر لحد ما يجمد تاني يوم وناكله بقى عادي. طعمه حلو جدا وسهل جدا ومفهوش تجريش التلج ولا اي حاجه. جربوا الطريقه دي مش هتندموا. شايفين تاني يوم بعد ما سبته بقى في الفريزر ليله كامله بيطلع معايا بكل سهوله وناعم قوي. طعمه حلو جدا والاطفال هيحبوه. ممكن تعملي بقى بالمانجا باي فاكهه انتي بتحبيها. انا عملت لكم بالمانجا قبل كده، عملت لكم بالفانيليا والشوكولاته. هسيب لكم الروابط بتاعها في صندوق الوصف. شايفين عامل ازاي كريمي خالص ازاي وطعمه حلو ازاي ومطاطي وطعمه حلو جدا زي الجاهز بالظبط. جربوا طريقه مش هتندموا. يا تنسوا اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. متنسوش على قدكم عشان نعرف ان الفيديو عجبكم. وشكرا.